هذه يعني انا موصيك ما تفتح الموضوع بس تفتحت. عم ابو بدر وهو قاعد الان، انا انتقدت ان اغلب اجتماعات رجالات النادي ما يدعون الشباب، اي شباب مبدع. العمليه مو مقتصره على محمد جوهر حياه، في اكثر من مئات العرباويه ناجحين في اعمالهم الاداريه في شتى المجالات، القطاع الخاص والعام، هم اللي يستحقون يكونوا موجودين. هو اللي قال انت استعيلت بالنقد، اسمك موجود معاهم، ما يتني دعوه. يعني كلام ابو بدر كان على الهوى شيء وفي الواقع شيء ثاني، ويؤسفني هذا الامر انه يخرج يمكن هو كان حاط اسمك وقالوا لا شيل اسمك. ما يخالف بس هو ما بيده شيء الرجال شو يسوي؟ لا هو واعد. يقول لهم غصب مثلا. لا مو غصب، انا اللي داعيني ما احضر يعني، لان شلون ادري انت قاعد تكتب عليه بس ما تدري شو اللي صار. لا انا يمكن قالوا يا جماعه دعوه حق محمد جوهر، قالوا ما يحتاج. انا اوصل لك للي رفض اسمي او اللي طرح اسمي مشكور جزاك الله خير، وانا ما احضر اجتماع قعده دوانيه وجلسه دوانيه، لا برنامج عمل ولا هم يحزنون، مجرد انتقاد بعضهم البعض ومن ثم تاوشوا واخر شيء وطلعوا. شنو سبب اهمال الشباب؟ انا خلق شغله، فكنت ما اتمنى من العم مصطفى جمعه انه يضع نفسه في هذا الموقف وانتهى. يعني انا احترمه وقدر على المستوى الشخصي وايضا على المستوى الرياضي وفوقنا خبره وعملا. الشباب ما عقليته ما تتواكب مع الموجود في النادي العربي. يعني تو العم جواد يقول خلينا نقلص اللعبات، لا انا ضد تقليص اللعبات. اللعبات تقلص على نادي صغير ما عنده جمهور، ما عنده جمعيه عموميه عددها 7000، ما عنده ناس عاملين، ما عنده ناس نص الكويت تشجعه، تشكل فرق اداريه وناس ممتازين يعملون في هذا المجال. انت تطور اللعبه، اذا ما طورت اللعبه بعدين قلصها. بس احنا اني نفتح العاب في النادي العربي وعين ودخلة عضو مجلس الاداره حتى بوجود عدم القدره الماليه. لا موجوده القدره الماليه موجوده، وانا اعطيك دليل، انا ما قاعد اتكلم شيء. القدره الماليه اليوم لجنه الاستثمار عندك دخلت صندوق النادي 1.5 مليون دينار، وهذا راح تقراه في تقرير الاداره. هذه مو فلوس، هذه مو فلوس. مليون ونص. هذا اسال عد امين الصندوق مجلس الاداره وين راحت وكيف وظفت. بس انا اقصد انتهت السالفه انه يجي لي رب رياضي ويدفع فلوس ويحط له مرشحين وتعالوا للجمعيه العموميه صوتوا لي. هذا الشباب ما يقبلون فيه. زمن الطغاة انتهى. زمن انه بفلوسي استغل الديمقراطيه العرجاء بالكويت واشكل لي مجلس اداره بمالي ويجيب لي ناس يقولوا لي السمع والطاعه، هذا موضوع انتهى. ما راح تتطور الرياضه. هذا واقع عزيز. بس انا اللي قاعد اقول لك اياه بتقول عن هالمجلس مجلس طغاة مثلا؟ مجلس فاشل، هذا كله بكبره فاشل.